راح يصير عندي. okay، ماينكرافت، لكن اي شيء ابيه او اي شيء اريده راح يصير عندي اياه. okay، خلينا نشوف قطعة حقيقية ولا لا. اريد اروح مكان فيه خشب، فيه مزارع، اي شيء. اوه، من الصدق وداني هني. اريد، خلينا نجرب. اتوقع اي شيء بيه. اريد ثلاث استاكات من الحجر وال diamond. لحظة، تذكرت، اي شيء ابيه راح يعطيني منه stack واحد. okay، صح، نسيت اقول لكم الهدف. الهدف هو اني اجيب diamond. لا، امزح، الهدف تبعي اني اقتل التنين. okay، اريد كل شيء عندي full، اقوى الدروع واقوى الاسلحة، وكمان اريد كل الاشياء عندي تختفي ما عدا الاشياء طلبتها. okay، اتوقع اني الحين جاهز عشان اقتل التنين. اخر شيء اريد اروح عند التنين عشان راح دروعي. ما اختفت دروعي؟ الو، من ذولا؟ كأنهم ذو ال warden. يا نهار حويس، ودي يحصل هني. hello، كيف حالكم؟ يا نهار حويس، وانا وين؟ يا نهار حويس، مع السلامة، راح اموت.